فين؟ هروح اجيب لك ميه واسقيك زي الزرع عشان تكبر. يا لهوي، وانت هتسيبني لوحدي؟ لا، الناس هتدوس عليا. لا ما تخافش، انا هجيب لك شويه ميه من البحر واجي على طول. طيب ماشي، وما تتاخرش عليا. خلاص ماشي. ايوه يا ام كشري زي ما بقول لك كده. لا خلي بالك يا حاجه. يا لهوي. خلاص ماشي. ايه ده؟ هو في زلط يتحط في شط محترم زي كده؟ ما تخش يا وليه البحر معانا. لا بقول لك ايه يا حاج، انا هقعد هنا مش رايحه في حته. لا ايوه كده، مش رايحه في حته.